ايه يا عزم؟ نازل معانا مواعيد البدري دي، كنا عايزين ننام. انا قلت انك مش جاي، تاخد بق شاي؟ هاخد. والله انا ما كنت جاي بجد يعني، بس كان عندي مشوار في القريب. قلت وادي انت مش خسران حاجه. انت ليه كلامك ناشف كده؟ بتحسش؟ ما جواكش قلبي بيدق؟ من غير كلام الافلام بتاعك ده، وقلبي بيدق وقلبي بيهق، انا نفسي بقول على نفسي كده، ما عنديش احساس. ما تضحكش عليا، انا عارف ان جواك قلبي زي قلب العصفور. قلب ايه؟ عصفوره. حلوه قلب عصفوره دي، مثيرة للجدل. يا عزة انا ما ينفعش اعيش في حارة دعدش بقلب عصفوره، اطق اموت. كل مكان تحط فيه عينيك تلاقيه شكله وحش غم، واحنا كمان اللي جوانا يغور. انا عايز قلب العصفوره اللي بيعرف يحب. انا عارف انه موجود هنا. موجود فين؟ هنا يا سعيد. يا بنت انت مش فاهمه حاجه خالص، مش دريانه، عايشه في ميه البطيخ. الله يسامحك، ما انا عايشه معاك في نفس الحاره دي، بس بعرف احب. اوه انت خنقتيني، عايزه ايه بالظبط؟ سعيد انا اسفه. طيب حبيبت القصه دي مش نافعه، صدقيني مش نافعه. عزه سعيد انا بحبك قوي، شايفك قدام عيني ليل ونهار. طب ما نشوف كنا رايقه كده نكن فيها بدل القعده اللي تشبه دي. نعم، هو انا بقول لك بحبك عشان تاخدني في حته مداريه؟ وايه اخرتها؟ انت اللي بتسال عن اخرتها، انا اللي المفروض اسال. لا وقت للحب، انتهى الامر. انا هتكل على الله، فرصه زي النيله، اشوفك امس ويبقي حاسب على الشاي، ما خدتش منه غربو. والنبي يا امه سيبيني في حالي، انا اللي فاقيه مكفيني. مالك العفاريت راكباكي ليه؟ ها رفدوكي من المصنع؟ مصنع ايه يا امه اللي بتتكلمي عنه ده؟ انا مخنوقه شويه. يا حبيبتي تعالي يا حبيبتي في حضن امك، فضفضي لي يا حبيبتي. بس يا حبيبتي بس بس اتكلمي يا حبيبتي وفضفضي، ده اللي ما يتكلمش يا كتر همه. بحبه يا امه. هو مين ده؟ سلامة؟ سلامة مين ياما؟ ده اللي أنا بحبه، ده ما بيعرفش يقول كلمتين على بعض. رايدك وشريكي في الحلال. وأنا مش للبيع ياما، ومش عايزة حد يشتريني. العلام والتلفزيون بوظ مخك. هو مين بقى ده يا حبيبتي ننوس عين أمه اللي مشحت في قلبك الشحتفة دي كلها؟ سعيد البرنس. يا لهوي، سعيد البرنس؟ والله ما كدبت لما قلت عليكي موكوسة بصحيح. يا بنت البرنس ده فرد حمام طاير في السما، مالوش مالكة. لا وساعة الجد ده إن حصل جد هتبقى عواطف حماتك. إحنا يا حبيبتي لا قد عواطف ولا لسان عواطف، عيطي على كيفك. استني بس يا أمّا والنبي. إيه عايزة إيه؟ عايزك تكلمي خالتك اللي ليها دلالة عليه. يا بنتي ده أنتِ مخطوبة، وعريسك كان هنا النهاردة الصبح هو وأبوه، أكلم إيه ونيل إيه؟ أنا غلطانة إن أنا اتكلمت معاكي. طبعًا غلطانة، والغلط راكبك من ساسك لراسك. يا بنتي ده عيل صايع، لا شغلة ولا مشغلة، ما وراهوش غير الرقص في الفراح. وبعدين يا حبيبتي الحب ما بيتشحتش. وانت ايه اللي عرفك انت عن الحب؟ انت فتحتي عليك لقيتي نفسك اتجوزتي يا ابويا. سيبك مني انا وخلينا في بلوتك انت. انت بتقابليه؟ كنت معاه. يعني ما رحتيش المصنع؟ مصنع ايه يا ما اللي بتتكلمي عنه؟ انا النهارده اجازه. وقابلتيه فين بقى ان شاء الله؟ ها؟ اوعى يا بنتي يكون ضحك عليكي بكلمتين وخدك شقه. هو انا عيله صغيره ولا حد قال لك عليا يا بنت لا مؤاخذه؟ الحمد لله طمنتي قلبي. سيبك من القصه الفاشله دي واتجوزي واتكني، مش على اخر الزمن هتفضحينا في الحته. ابو الحب يا امه. ملعون ابو الحب اللي يفضح الواحده ويذلها.